الهاشمي ما صعدوا اي طلب للسنه، هاي بجود الشفاء صار، وكاتب علي موجودة بجود الشفاء، فهاي طلبات السنة ما تستاهل واحد يعطي وصف عبالنا المحافظ. ابو سيف، اسمع ابو سيف، اللي يحكي الحقيقة اسمع. لا، احنا بالنسبة لنا رجاكم رجاء، دائرة انفتحت من هذا الشيء ومفتخرين به وفرحانين به. اول وحده قلتوا لنا المحافظ راح يجي على مود ما فادوا السنة، ما سووا مشروع. مع الاسف هسه افتتحوا الدائرة. عندنا طلبات. مع الاسف هم يفتتحوها، المفروض الشباب يخليهم يفتتحوها. ما حد قدم اي شغله بهاي الدائرة. جميع مسؤول في السنية فاشلين اللي يمثل السنية. هاي افتحيها، هاي افتحيها انتم يحفظ. تمنى يجي المحافظ نعطيه طلبات، بس مع الاسف ماكو واحد، ماكو مسؤول نعطيه طلبات، ماكو واحد نعطيه طلبات، ماكو واحد نعطي مسؤول عن طلباتنا نعطيه. ايش بيك؟ بيك هاي حماية، هاي حماية مسؤول، والله عيب عليك. هاي حماية مسؤول، هاي حماية المسؤول، مع الأسف عجبت حماية المسؤول. احنا بالثانية ترى حماية المسؤول، مع الأسف عليكم، والله أكبر فاشل، أكبر فاشل المسؤولين بالثانية. عيب، ارجع حسابكم. هاي حماية فيصل النايم. بابا عليك. احمد انتم فاشلين اساسا، فاشلين. بعد جاي تفتتح علينا. مع الاسف ما خلى العالم تفتتح، جايبين مسؤول فاشل يفتتح. العتب على عندكم محمد، المفروض لا، المفروض ابو الجنسية ما يخليه، شنو يفتتح داره؟ ولا واحد يقدم له اي خدمة ولا سهل له. ناس فاشلة جاي تفتتح. ما ينزع من عنده.